يا رب صل وسلم دائما أبدا على الذي فاق كل الخلق في الأزل. يا رب صل وسلم دائما أبدا على الذي فاق كل الخلق في الأزل. يا رب صل وسلم دائما أبدا على الذي فاق كل الخلق في الأزل. بخد واستلاب فمي
في دور بها وبما على عجلي. يا رب صل وسلم دائما أبدا على الذي فاق كل الخلق في الأزل. يا رب صل وسلم دائما أبدا على الذي فاق كل الخلق في الأزل. لا وفيها نزول الوحي كان به جبريل يأتيك في الأبكار والأصل، وأصبحت مستقرا للرسالة بل لكل فضل صريح كامل جليل. لأن نبي بالتفضيل في الأزل. يا سيدا فاق في خلق وفي خلق ونال فضلا على الإطلاق لم ينل. يا رب صل وأنت أصدق في قول وفي عمل، فلست أكرم ما ترجو أمته يوم الحساب. إذن الباب في شغل. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الذي فلا من أنثى ومن رجل. ألست خير الورى ومن المنظر وأكرم الخلق من علو ومن سفل. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الذي فاق كل الخلق في الأزل. فأجلى وجودك ما أولى لي بأمل، حزت النوها والبهاء والفضل أجمعه يعزى لملتك الرائي في الملال. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الذي فاق كل الخلق في الأزل.
تبارك اللهم اسمك من قمر علوت قدرا على الأملاك والرسل يا منبع الجود يا مولى ما أثره جلت عن الحسر بالتفاصيل والجمال يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الذي فاق كل الخلق في الأزل يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الذي فاق كل الخلق في الأزل يا ملجأ يا بلا ويا رجاء لما أملت من أملي هذا خويدمك العبد العروس يقال وفاك يلجأ من روع ومن وجلي يا ربي صل وسلم دائما أبدا من كل داهية أو حديث جلالي وأما بين يدي نجواهما الحكم عسى الثواب عليه منك يحصل لي يا ربي صل وسلم عسى ثواب عليه منك يحصل لي فارحمه واشفع له واعتف عليه وله تسلمه يا خير مرجو وخير ولي يا ربي صل وسلم دائما إشراقي والطفالي وأهليك الغر والأصحابي خطيبة ما أصبح الروض